النهارده كانت الليله الاولى من الفرح. احنا عندنا بقى الليله الاخيره بقى اللي هتبقى يوم الجمعه، دي هتبقى عيله العروسه هي اللي عامله الحفله. النهارده كانت عيله العريس هي اللي عامله الحفله. يوم الجمعه هيبقى برضه في زي فانكشن ريسبشن كده واكل وكده، وهيبقى بقى في اليوم يعني الاحتفال بتاع عيله العروسه اللي هي عاملاه بقى والناس اللي هيجوا من ناحيتهم وكده. فانا مش عارف هيبقى في حاجه ثانيه الايام اللي جايه ولا نشوفكم بقى في الاحتفال الثالث اللي عيله العروسه هتعمله يوم الجمعه. طيب يا جماعه، احنا عاملين عشان احنا متاخرين والطريق زحمه جدا، فاحنا عملنا 2 اوبر. في اوبر هنا اهو، اللي هو دوت اهو، ايوه اوبر اهو قدامه 18 دقيقه، ده اوبر بلاك حاجه زي بريميوم كده، ده هيجي لنا بعد 18 ثانيه 18 دقيقه. وفي واحد تاني اوبر عادي بس اكس ال كده، حاجه كبيره يعني، عربيه زي اس يو في وكده، هتجي لنا بعد 7 دقائق. فاحنا ماشيين في الاثنين بحيث لو واحد كانسل يبقى احنا مطمئنين على الاقل هيكون في واحد جاي. احنا بقالنا تقريبا نص ساعه عمالين بنحاول نطلب اوبر. احنا متاخرين دلوقتي، المفروض ان الفرح هيبدا بعد حوالي ساعه وربع، والطريق اصلا هياخد حوالي ساعه وثلث ساعه ونص، فاحنا هنروح غالبا كده متاخر. النهارده هي الليله الاخيره في الثلاث ايفنتات اللي بيحصلوا ده. اول احتفال كان المعبد او المتحف اللي هو الحاجه we're good 6 minutes I didn't cancel until he comes. اول حاجه كانت المعبد الحاجه الدينيه، وبعد كده الاحتفال بقى بتاعت عيله ادي، والنهارده الاحتفال بتاعت عيله العروسه، فاحنا متاخرين جدي. ده 16 دقيقه بتاعنا 6 دقائق. اوكي. once he is like 1 minute away or reaches the gate we can cancel you or skip it. معانا 2 اوبر معلقينهم معانا عشان واحد بقى له قدامه ربع ساعه والتاني بقى له ساعه. Yes, wait until he reaches the gate. Okay. Yeah, and then you can cancel. You were saying it's taking longer. بس فاحنا هنوصل غالبا كده متاخر، معلش يا ديب شو والله، احنا الطريق زحمه، الطريق عندكم صعب جدا يعني، فتره الزحمه هنا زحمه. فاحنا هنوصل هناك ونبدا بقى نوريكم الاجواء عامله ازاي. دي اخر ليله في المعترك اللي احنا فيه دوت. Okay. Yep, thank you so much. Yes, our friend's wedding inside. Shukriya. Thank you. Video hosted by Katrina family. احنا وصلنا ايه ده؟ احنا وصلنا يا جماعه، وواضح ان عيله العروسه غنيه فشخ. المكان قصر اسمه بالاس، يا نهار ابيض، قاعه كبيره والمكان تحفه، يا نهار اسود. بص المنظر، بص المكان عامل ازاي، كل ده قصر فعلا، بس ما شاء الله يعني. مكان صرح يا جماعه، صرح، اكبر قاعه افراح انا دخلتها في حياتي. طيب يا جماعه، احنا في القاعه والعريس متاخر كالعاده. هم معانا عندهم المواعيد في الهند ضايعه، فالمفروض هو يجي من حوالي ساعه وهو لسه متاخر بسبب الطريق والمطر اللي انتوا شفتوها بره دي. بس انا عقبال ما الناس تيجي، وفي بقى فرقه حربيه بره والد العروسه من الجيش، فبسم الله ما شاء الله يعني كميه الناس العيله والناس اللي جايه تجامله كتيره يعني. القاعه رهيبه، بصوا المنظر اللي ورايا عامل ازاي. دي المكان بتاع العريس والعروسه، ودي القاعه اللي ورايا، كل دي بسم الله ما شاء الله يعني قاعه. وفي فرقه حربيه بره، ناس بتعزف، وكل الناس دي قاعده مستنيه جنابه. العروسه واقفه في مكانها يعني مستنيه وخلصت وكل حاجه، والعريس متاخر داخل في ساعه. فانا سريعا كده هوريكم المكان. واو بجد، واو. ودي المكان اللي هو فيه الصور بتاعتهم يعني. وده البوفيه الاكل هنا، وفي بقى الناحيه الثانيه كمان، وفي المشاريب ورا، وعالم تاني. انا هاخدكم في جوله سريعه كده. واو، بسم الله ما شاء الله يعني.
ناخد مشروب تاني كده وبعد كده نرجع بقى على الترابيزه نستنى العريس قبل ما يجي. الفرح بتاع العريس كان فيه بار وفيه كحوليات وبتاع، لكن الفرح بتاع عيله العروسه الناس بتعزف بره بقالهم ساعه مستنيين، لكن الفرح بتاع العروسه لا، ما فيهوش مش بيسيرفوا فيه الكحول، هنا عصاير بس ومشروبات، وده عصير باينابل، عصير اناناس. الشله بتاعتنا كلها ميشيل، ثانيه، فيلاتو، جوليان وديون. احنا 1 2 3، احنا السته جايين. ناس جايه من مقدونيا وناس جايه من بلجيكا واحنا جايين من استراليا عشان نجامل العريس اللي هو اصلا بقاله ساعه متاخر. Eddie, you're so late, man. You're so late. Everyone here is waiting for you. اوكي، انا هستنى بقى لما هو يجي وبعد كده اصور لكم الدخله بتاعت العريس والعروسه ونكمل بقى الفرح ده مع بعض. يا اخي دوس عندي خوش فاصله يا اخي تفوز. واخيرا بعد ساعه ونص وصل العريس واهله يا جماعه، واحنا طالعين نقابلهم في المدخل بره عشان الزفه. So he's been here the whole time? No. They just came. He just came. They got paid. always late, even his wedding. Should I record? He's the groom. He's late. 1.5 hours late. Why were you here at 7? Because you said like come early. And she said like come at 8. We didn't want to disappoint you. I was super late, and then I came here. Traffic was really bad. Yeah, it's because Dipshit thought it was gonna kill us, probably. We thought we were supposed to arrive with the group together. العروسة يا جماعة والعريسة. خلصنا يا جماعه الفرح الليله الثانيه او الحدث الثالث، يعني عيله العروسه. انا مش عايز اقول لكم احنا بنتعامل كملوك هنا والله العظيم، يعني انا عمري في حياتي ما اتعاملت في اي بي كده. لبسونا البتاعه دي عشان يعني زي تذكار كده انتوا ترجعوا الهند تاني يعني، والبتاعه دي كده احنا بس الناس الفورنرز اللي جايين من بره استراليا يعني. في كميه ستاف انا مش قادر اصلا اعدها حوالينا، قدامي وجنبي وورايا. الترابيزه اللي ورا ديت، في ترابيزه ورايا هنا كده اللي احنا قاعدين بناكل عليها، دي بقى الناس اللي هي المهمه يعني، عيله العريس بس وعيله العروسه بس والصحاب القريبين يعني، وكميه بشر بتخدم علينا. انا هحاول كده ان انا اروح مثلا اوريها لكم يعني. بصوا انا مثلا ماشي هنا كده اهو، هي جنبي، كل اللي هنا ده كده ترابيزه طول بعرض، كميه اكل رهيبه للناس القريبه بس يعني، واكل وشرب وحلويات ومشاريب. كميه الاستاف اصلا اللي ورايا انتم ممكن تشوفوهم اصلا لابسين ابيض ورايا في كل حته اهو. كل الاستاف اللي ورايا ده بيخدم مثلا على 20 نفر، يعني مثلا في اكتر من 100 بني ادم بيخدموا على 20 نفر بس. انا هطلع بره عشان برضو ايه الناس ما تبقاش مقلقه يعني. بس بصوا مثلا يعني انا عايز اوريكم المنظر. في اي بي بتعامل معامله الملوك عشان احنا اصحاب العريس يعني. كل شويه حد يجي يقول لي مثلا طب اجيب لك عيش، طب مش عايز حاجه، طب اجيب لك تاخد شعريه، طب تاخد رز. معامله ملوك، معامله بنتعامل كملوك فعلا. بس فاحنا كده خلصنا الفلوج بتاع الهند، الفرح اللي احنا اصلا جايين نحضره كلنا.
ومفترض يعني ان احنا هنرجع بقى على مفترض بقى. بص كمان المنظر اللي بره، يعني القاعه اللي بره عامله ازاي، دي تضرب يعني اي قاعه تانية، حتى القاعه بتاعت ولا بلاش نغلط دي قاعه حلوه جدا يا جماعه في الهند. القاعه من بره بص شكلها عامل ازاي، بص المنظر واو. بس ده كده يعتبر نهايه الفلوج بتاع الفرح، وغالبا ممكن يكون نهايه الفلوج بتاع الهند بصفه عامه يعني. انا خلاص ما شاء الله المفروض هنروح النهارده، عندي بكره هننزل برضه نلف كده شويه حاجات هتنزل المفروض على انستجرام. مش هصور الصراحه فلوجات تاني، انا كنت جاي اصور مين الفرح بتاع او الفلوج بتاع الفرح، وربنا يوفقهم بجد الاثنين زي العسل يعني. لاقيين على بعض وعيلتهم بتحب بعض، وهم اصلا شخصيات كويسه انا اعرفهم مثلا من ساعه ما رحت ميلبورن، فانا بتمنى لهم كل خير. وبس خلاص كده هطلع ان شاء الله، هطلع كده 4 ايام في تايلاند بانكوك استجم، وبعد كده ان شاء الله هطلع على ميلبورن على نهايه الاسبوع اللي جاي ولا حاجه. فاتمنى يكون الفيديو ده عجبكم. اول مره احضر فرح في الهند، واغلب الفيديوهات بتبقى من بره استراليا، من جوه استراليا سوري، بس دي كانت حاجه انا حبيت ان انا اصورها يعني تجربه، ومع واحد من اعز اصحابي، وهتبقى ذكرى ان شاء الله للمستقبل يعني. وان شاء الله لما اجيب عيالي يمكن انا ابقى ابوهم الروحي ولا حاجه، اما نشوف. بس يا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله استنوا الفلوج الجاي هيبقى خلاص بقى من استراليا. بس نشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي من نيو دلهي من الهند. سلام. ديكوريشن حلو، سوي رقصة المارشميلو، ربع له فوق كله كامل كله، رفيجك طايح كتفك انا يهزها نظام الليل، مش في حد ياود لان احنا شايلين هالليله يبا شيل. اقول عطني رقصة طقلي صرناي، اقول عطني رقصة كلمة داي، اقول سوي رقصة هاللوك نباي، زيدي سكر وايد وانا اشرب لي جاي. يا اخي تفوز عندي خوش فصلة، يا اخي تفوز والله خوش رقصة، يا اخي دوس عندي خوش فصلة، يا اخي تفوز والله خوش رقصة، يا اخي دوس عندي خوش فصلة، يا اخي تفوز والله خوش رقصة، يا اخي دوس عندي خوش فصلة، يا اخي تفوز والله خوش رقصة.